بيحسدوني لما بضحك، بيقولوا لي اه يا بختك، ناس كتير حواليك تحبك. من بعد غيبة طويلة كل عشاق السلطان والملك ناطرين هيدي الطلة، طلة أعياد بيروت، الحفلة يلي أكيد كتار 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 ناطرينها وبقيوا أوفياء لإلك وناطرينك. شو محضر لهالحفلة؟ محضرهم كل شيء، محضرهم أغاني حلوة، محضرهم هيك شوفهم ويشوفوني بغير look، شي قاعد على الكرسي، شي على الواقف. يلي الله بياخذه معي، أنا بطلع على المسرح وبشوف حبايبي بيطلعوا من عندي من قلبي. الفرقة برا عم تتمرن، ونحن من فترة كنا سمعنا تسجيل ألبوم جديد باستوديو توني سابا، خبرنا وين صار الألبوم؟ هلا ألبومات ما في، انسرق نصه ونصه مضروب. شو رح نسمع بالحفلة؟ أغاني أغاني أغاني، حنسمع كل شي بدهم إياه حبايبي. كل يلي ناطرينك هلا واكيد يعني ناطرين هيدي الطله من بعد غياب طويل، شو بتقول لهم؟ شو بدي اقول لهم؟ بقول لهم شقت لكم، شقت لهم كثير، وان شاء الله تقدر تحملني اعصابي بكره نشوف الجمهور لانه صار لي فتره. ابو وديع، نحن ب MTV وباغاني اغاني كنا عم نتابع اخبارك اول باول، وكنا تابعناك بقسم الرئيس الاسد. خبرنا كيف بتشوف الوضع بسوريا هلا؟ خلينا باغاني اغاني. طب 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 اهلك، الوضع بسوريا، احبابك، معارفك بسوريا؟ سوريا بخير وكلهم بخير ان شاء الله. بعدين ابو وديع شو رفيق المدرسه انا؟ ما دغري اخذت وش يا كميل. هيك قلت لي ابو وديع؟ بس وش حلو في تاخذ وش. فيني اقول ابو وديع؟ فيك تقولي ابو صرة كمان. انت السلطان والملك حبيب قلبنا، ورح نضلنا عن جد اوفياء لك، ورح نضلنا نحبك، وقد ما غبت رح نكون ناطرينك وناطرين هيدي الطله الحلوه. ميرسي يا حبيبتي، وانتو حبايبي، و MTV كل الاحترام، واغاني اغاني اغاني كميل بكطانيو. صار معنا كميل، كميل ايه، كميل كان يعرفني وقت كان بيبي، خبصته سيارة مرة تجي يتفرج علي. بتمنى لكم التوفيق، وإن شاء الله تطلع حفلة حلوة بكرة يا رب. إن شاء الله تحملني أعصابي، بس قلع 5 دقايق 10 دقايق بإذن الله تطلع حفلة حلوة. إذا ما قدرت أقلع لا حقلع بإذن الله. شوفة حبايبي بتعطيني power كتير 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 مهم. الحمد لله. يقطع عمرك ما أحلاكي. نحن كتير بنحبك عن جد. فهمنا. وبعدين إن شاء الله بكرة 29 شهر أول يوم مهرجانات بيروت، وبتمنى شايف الوضع كتير حلو ومرتب، وكميل حيصور والصاف شاطرين. إن شاء الله يا رب الله يوفقني إني أقدر أسعد العالم. من قلبي رح غني لهم. هلا قعدت لهم شوي على الكرسي، وقفت لهم شوي، ما حدا حيزعل مني. شو بنعمل؟ تحياتي لكم. لك حلي عن ربي. أخبي جرحي، أخاف تخوني في يوم ملامحي، ملامحي.